اتحداك تصعد ويا ابو كيه وتدفع له بالماستر او تنطيه 100 دولار. المناظر هتصور. السلام عليكم. على خير. لمونا الكروان. هاك حبيبي، رجع لي 500. يا عيني، هاي بيها اثنين بالله، للولد مشيها بيها اثنين. هاي مال منو هذه؟ عمي، مالي. حبيبي. عيني. ابو صيرفاني. والله ما عندي بس هالبطاقة. شو ما عندك بس هذه البطاقة؟ اي والله. فلوس حبيبي. والله تعاملي كله بالبطاقة، مو غسيل اموال وطالع هاي غرفة زجاجية. قلبي، اما غسيل اموال، يرحم والدك، واني بلوزي ما غاسله غسيل اموال. يعني ما ما يمشي؟ اتعامل بها، ما عندي صرف. آه. زين يابا، هاي بلكت بيها اثنين شي. اللهم يا من دلع لسان الصباح بنطق.